السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا شبيبة الثورة في مواجهة أولمبي الشال في الجولة 28 من الرابطة الجزائرية للمحترفين، قمة كروية واعدة في انتظار الفريقين. نعم، 3 نقاط جدا غالية في صراع نعم كأس الكونفدرالية الأفريقية. يبقى الحلم وارد لكلا الفريقين في التوجه لكأس الكونفدرالية. هنا شبيبة الثورة التاسعة 36 نقطة، وأولمبي الشال في المركز ال11 ب 33 نقطة، بالتالي نقطتين على صاحب المركز الثاني بالنسبة لشبيبة الثورة. نعم، وهو معني بشكل مباشر من أجل المنافسة على بطاقة تؤهله إلى كأس الكونفدرالية في حين أولمبي الشال يبدو نوعا ما بعيد. لأن الجولة 28 مباراة الذهاب انتهت 1-1 في كل شباك ملعب المقابلة استاد محمد بومزراق يوم الأربعاء إن شاء الله تعالى الساعة 4 بتوقيت غرينتش. آخر 5 لقاءات لأولمبي الشال، تعادلين هزيمتين وانتصار. شبيبة الثورة تعادلين انتصارين هزيمة، في حين آخر 3 لقاءات مواجهات مباشرة بين فريقين، انتصارين للثورة وتعادل. أولمبي الشال لم يحقق أي انتصار في آخر 3 مواجهات جمعته شبيبة الثورة. قد تعد هذه الفرصة السانحة يا لازو، في حين أن شبيبة الثورة يسعى من أجل انتصار.